السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط ونزولا عند طلب الزملاء ديالكم سأتناول إنشاء هذا الشكل، يعني هذا الجرافيك اللي كتسمى لانديكاتور دو بيرفورمانس دو تيب جوج. وكما شفتوا ربما كما تعلمون بأن هاد لي زانديكاتور de performance sont utilisés dans la présentation de tableaux de bord de gestion où ils doivent être régulièrement mis à jour. Les indicateurs clés de performance trouvent également leur place dans les tableaux de bord de perspective, de prospectif. المهم أن هاد les indicateurs de performance عندهم أدوار مهمة جدا إما في الإدارة إما في سميتو لي زونتربريز. علاش؟ لأنهما كيساعدوا في قضية ديال لا بريز دو ديسيزيون، كيسهلوا عملية لا بريز دو ديسيزيون. كاين انواع مختلفه ديال هاد لي زانديكاتور دو بيرفورمانس. انا في هاد الشريط ارتأيت ان انشئ هذا الشكل ثم ندخل عليه التعديلات بحال كما ترون. وغادي ننطلق من مثلا واحد لانديكاتور باغ اكزومبل. ممكن مثلا نعتبر ان لدينا مثلا واحد لونتربريز، شركه عدد الزبناء ديالها 400، وهنا تناخذوا يعني العدد ديال الزبناء الغير يعني الدائمين، يعني لي كليون نون فيديل. هنا على اساس انني غادي جو في représenter la fidélité des clients. Donc c'est un indicateur très important. وهاد la fidélité اللي كتشوفوا هنايا 25% هي le nombre de clients non fidèles على le nombre de clients total. Donc هاد la valeur je peux la représenter بهاد الطريقة هادي. واستعملت هنايا هاد لو بوطون على اساس سميتو نغير هاد لا فالور باش نشوف هاد لي كتحرك. هذا نتوما كتشوفوا هكذا. ملي كنزيد في لو نومبر دو كليون نون فيديل، l'aiguille se déplace vers la droite. Lorsque je diminue, l'aiguille se déplace vers la gauche. في نفس الوقت ديك لا فالور، هاد لا فالور ديال لا فيديليتي راه درتها هنا عاوتاني باش تبان سميتو. في نفس الوقت كتمشي مع l'aiguille. Donc pour tracer le graphique, bon, il s'agit normalement de deux graphiques superposés، يعني واحد فوق من الاخر. واحد غادي نرسموه بهذا الطابلو اللي الهدف ديالو فقط سي لا غير بلان، c'est-à-dire اللي غادي يرسم لنا دي زون، لا زون فيرت، لا زون اورانج، لا زون روج. دونك هنا درت نفس لي فالور بالنسبه لهاد لي زون. ممكن ندير مثلا لا زون فيرت نكبرها ولا نصغرها على حسب الطريقه اللي باش بغيت نشوف بها، او على لو ديسيدور باش غادي يشوف هاد لا فيديليتي. يعني واش 30% 33% كافيه باش تكون اون زون روج او لا اقل ولا اكثر. ça dépend de ça dépend du décideur, ça dépend du chef d'entreprise, ça dépend de رئيس ديال الاداره الا كنهضروا على الاداره الى اخره. بالنسبه للاداره هنا راه ممكن نستعملوا دي زانفورماسيون ديفير. ممكن نشوفوا مثلا سميتو بالنسبه للمجموع ديال الموظفين، نشوفوهم بارابور لو روندمون ديالهم، لو روندمون
des salariés. On peut voir ce facteur-là. On peut, cet indicateur par exemple, on peut voir beaucoup de choses. Bon, s'il s'agit par exemple d'une classe, ممكن نشوف مثلا la moyenne observée. Ça dépend de la moyenne observée. Est-ce qu'il atteint le seuil اللي هو par exemple 15 la note 15 ou la 15 sur 20 ou autre chose. Bref, les indicateurs de performance c'est très important pour les décisions, pour voir la marque de l'entreprise, pour apprécier des choses de l'entreprise, pour voir l'évolution de l'entreprise, etc. Donc هنا ما غاديش ندير لكم الدرس في هذا الجانب. اذا قلنا باش نرسموا هذا الشكل هذا عندنا جوج اشكال. الشكل اللي فيه هاد لي تروا زون اللي غادي نستعملوا فيه هذا لو بتي طابلو، ثم الشكل الاخر اللي غادي يعطينا هاد ليكوي وهاد ليكوي اللي غادي نستعملوا فيه هاد لو بتي طابلو اللي هنا اللي فيه fidélité, pourcentage de fidélité, aiguille, le reste, puis invisible. Alors, على بركة الله غادي نفتح واحد la feuille de calcul. ثم je vais copier هاد les trois tableaux. CTRL C مباشرة على أساس، ثم CTRL V. دونك باش ما نضيعش الوقت. دونك كما قلنا غادي نبدا غادي نتراسي هاد لو طابلو. ولاحظوا بان هاد لو طابلو هنايا سي لا سوم ديال هاد لي تروا زون، يعني هاد لي تروا زون كيمثلوا 50%، وهنا كيمثل غادي تمثل 50%. غادي تشوفوا في لو غرافيك. دونك جو في tracer le graphique d'abord. Donc je sélectionne les 4 cases, insertion, un graphique anneau comme ça. Alors le graphique هذا غادي نحيد ليه la légende, j'en ai pas besoin. ثم غادي نحاول ندورو على اساس ان هاد لاكس هذا ما يوليش اوريزونتال، غيولي فيرتيكال. هاد لاكس اللي كتشوفوا هنا كيفرق بين هاد لا زون اللي هي كتمثل 99% ولا 100%، ثم هاد لي 3 زون اللي هما 33%. دونك هاد لاكس هذا يولي اوريزونتال. باش يولي اوريزونتال جو كليك بلا دروات وغندير ميز اون فورم une série de données. ثم هنا غادي ندير 27، يعني غادي ندير لا روتاسيون دو 27 de 270 fermé. ولاحظوا donc هنا l'axe il est horizontal. Je vais cacher, c'est-à-dire je vais mettre invisible, c'est-à-dire غادي نختار une couleur de remplissage اللي هي aucun. Donc d'abord عندنا les 3 zones. Il suffit de modifier les couleurs, ça dépend. يمكن نبدا بلو روج بوي لو جون بوي لو فير ولا العكس. انا في هذه الحاله غادي نبدا بلو فير. دونك غادي نختار une couleur verte comme ça, une couleur orange هنايا, une couleur rouge foncé comme ça. Et puis donc يمكن لان il faut mettre on forme هاد لي 3 زون قبل ما نزيد ان اوتر غرافيك فوق منه، لان ملي كنزيد هذاك لو غرافيك ما غاديش نقدر نبدل مازال. وبالتالي هنا غادي نقدر نزيد تحسينات. مثلا هنا في الديغرادي نقدر نزيد في الديغرادي غادي نختار مثلا ان ديغرادي كي كومونس ان بو كلير بي فونسي. نفس الشيء بالنسبه لهذا ديغرادي كوم سا
نفس الشيء هنايا غادي ندير ان اوتر ديغرادي de la même manière voilà donc toujours la même chose. Bon ممكن نديرو d'autres mises en forme على حسب كل واحد. bon انا بالنسبه لي انا هنا je trouve suffisant. Voilà donc en ce qui concerne les zones. Maintenant je vais tracer l'aiguille. Pour cela je vais tracer un graphique فوق من هذا لو graphique اللي هنايا. لذلك je clique بلا droite فوق من le graphique وغادي ندير هنا sélectionner des données. Alors في هاد la boîte de dialogue je vais ajouter une autre série لأن la première série هي هذه. donc je vais ajouter une deuxième série اللي هي هذه. donc ajouter بون لاحظوا انه راه زاد لينا واحد الجرافيك فوالا ولكن خصني نحدد ليه مثلا لو نون دو لا سيري هذا الا بغيت وممكن نختار لو نون دو لا سيري هي هذه بغينا سين بوي دونك سكي امبورطون هو لي فالور دو لا سيري اللي هما هادو غادي ندير اوكي ثم اوكي. بون لاحظوا هنايا دونك عندنا هاد لا زون انفيزيبل اللي هي 100% هي هاد اللون هذا. ثم هاد 63% هي هاد لو فير. ثم لي 2% هو هاد لو روج اللي هنايا اي لو 35% هي هاد لو بلو. دونك هاد لي 2% هي اللي غادي تكون ليغوي ولكن هاد ليغوي هذا خصها تكون من هنا للداخل كاينه هنا في برا دونك خصني ندخلها هنا. وبالتالي بما ان يعني هاد ليغوي ما جاتش ليا في الوسط يعني ني با بوزيسيوني سور لو غرافيك الاصلي دونك جو دوا موديفيي لو تيب دو غرافيك اللي هنايا هاد لو غرافيك جو في modifier le type dialogue. donc je clique بلا droite وغادي ندير هنا modifier le type de graphique وغادي نخدم بالسيكتور au lieu de l'anneau. pardon هنا درت واحد الخطا. je vais cliquer sur le graphique اللي تزاد donc mettre pardon modifier le type du graphique وغادي نخدم بالانو غادي ندير اوكي. Voilà, donc d'abord le deuxième graphique ها هو مترسي. خصني عاوتاني نبدل ليه لا روتاسيون يعني نقلبو عاوتاني ندير ليه اون روتاسيون على اساس ان هاد لاكس هذا يولي اوريزونتال. دونك جو كليك بلا دروات غادي ندير موديفي. فوالا انا راه دايما كنمشي لو برومي اعيد جو كليك بلا دروات ميتر اون فورم غادي ندير هنا 270 ثم قبل ما ندير اوك فيرمي خصني نبدل هاد تراسي لا سيري افيك اكس برينسيبال هنا اكس سكوندير. علاش؟ على اساس ان هاد لي دو غرافيك اللي كاينين يكون واحد فوق من الاخر يعني يكونوا سيبيربوزي. وهنا هاد لاستيس هذا il faut pas l'oublier. Voilà, donc لاحظوا بأن le deuxième graphique il cache totalement le premier. وبالتالي عندي الحق باش ندير عاوتاني انفيزيبل لي زون اللي ما بغيتش وتبقى ليا لا زون روج اللي هي غتمثل ليغوي. دونك جو كومونس باغ لا زون فيرت وغادي ندير ليها سون رومبليساج لا زون اللي بهذا اللون هذا غادي ندير ليها aucun remplissage et puis la dernière aucun remplissage. Voilà donc l'aiguille elle est réalisée. تتبقى اللون ديالها غادي ندير ليها واحد اللون يكون كحل مثلا بحال هكذا باش تبان. بون يمكن مثلا نزيدو في لا فالور 2 باش تبان لكم بانه راه هاد هي ديك لا زون. ندير ليها 3 غادي
كتلاحظوا بانه دابا ليبيسور ديالها il augmente. درت ليها واحد عاود الثاني كيكون ليبيسور صغيوره. دونك كيبان بان 2 هي المناسبه. فوالا فوالا دونك هل ليغوي صاوبناها. بغينا دابا نديرو ليها لي تيكيت ويكون فيها 35.3. alors باش نضيف ليها هاد لي تيكيت جو في لا سيليكسيوني توت سول، يعني ما غاديش نسيليكسيوني لو غرافيك كله، لان الا درت لا سيليكسيون ديال الغرافيك كله غيعطينا لي زيتيكيت كلهم. انا بغيت فقط لي تيكيت ديال هاد لا زون اللي هي اون نوار. دونك جو كليك بلا دروات فوق منها، لا سي بو ديفيسيل دو وي، وغادي ندير اجوتي اون ايتيكيت. لاحظوا ان عند 2% وهنا 2%، ماشي 2% اللي بغيت. الوغ ممكن نورمالمون هي تتمثل 2% بيان سور، مي جي لو دروا دو موديفي، موديفي وندير فيها 35%. كومون فير؟ جو كليك sur l'étiquette et puis هنايا غادي نجي دونك جو كليك وي، هنا غادي نكليكي هنايا وكليكي 2 فوا بحال هكذا باش يعني اون فوا بوي اون دوزيام فوا باش تقديك الحق باش تكتب هنايا. دونك غادي نكتب هنا ايغال ونضغط على هاد ليتيكيت وندير اونتر. فوالا دونك ليتيكيت عندي هنا، غير كيبان لي هنا واحد لو طغي هنايا، ان بتي طغي. باش نحيد هاد لو بتي طغي لا اشنو غندير؟ جو كليك سور لا زون عاوتاني لا زون بلا دروات، ثم غادي ندير ميزون فورم دو ليتيكيت، وهنا شفتو هاد لا لين دي تيكيت غادي نحيدو بيان سي بو. ثم نقدر غادي نزيد هنا ندير هنا بور اكستيريور، لان ملي كدير اجوستي يعني ان هاد لا فالور يمكن يديرها هنا في الوسط ولا في برا ولا في. الوغ هنا جو في لا ميتر في لو بور اكستيريور، يعني تكون في برا دائما. اوكي، على اساس انه الى جاب الله مثلا كبرنا في ليبيسور ديال هاد ليغوي، ممكن هاد لا فالور تجي في الوسط، يعني ملي كدير هنا اجوستي ملي غادي نديرو بور اكستيريور هي غتكون دائما في برا، تكون دائما على برا. دونك فيرمي. فوالا voilà donc nous avons donc réalisé les deux graphiques. إلا غيرنا في هذا لو نومبر، إلا درت مثلا 40 هانتوما ليكوي كتحرك ولات 10%. درت هنا 200 تندير اونطري كتعطيني هنا 50% وهكذا. دونك تما كنزيد في هذا لو نومبر دو كليون نون فيديل، دونك l'aiguille va vers la droite. Si je diminue, l'aiguille va vers la gauche. C'est ce que je fais. Donc maintenant, le graphique est réalisé, donc l'indicateur de performance est réalisé. تتبقى الآن غير مسألة أنني ندخل تعديلات بحال هكذا، ندير ان ديسك فسميتو في لاغيغ بلون وندير اون بريزونطاسيون بحال هاك الشكل. ثم نقدر ندير هاد لو بوطون هذا على اساس باش نغير ونشوف لو او ميم طون لانديكاتور كيطلع وكيهبط على حساب لي بيزوان. دونك pour ce faire, alors je vais écarter un petit peu هاد سميتو، وهنا غادي نرسم سميتو غادي نرسم لو ديسك باش بهاد لو ديسان. alors je clique sur shift على اساس باش تولي عندي ان ديسك بارفي comme ça. وغادي نحركو الفوق هكذا dans un premier temps. alors puis qu'est-ce que je vais faire? Je vais mettre son compteur et puis faire les effets. غادي ندير effet bijou comme ça. Voilà.
بالنسبة للون يمكن vous pouvez utiliser d'autres couleurs على حساب كل واحد شنو هي لا كولور اللي بغا. انا خليت انا نفس لا كولور. الوغ دونك هنا غادي نجي ناخد هذا نحركو باش نحطو فوق من ديسك. كيبان بانه راه كيدخل للداخل كيكون في لاغيير بلون. سكيفي جو كليك سور ميزون فورم وغادي نجي هنايا reculer ou le mettre sur le mettre au premier plan. voilà. هنا كيبان بان اللون الابيض خصنا نحيدو. هذا اللون الابيض شنو غادي ندير؟ جو كليك سور لو سميتو ثم كندير رومبليساج وغادي نختار دائما هاد اوكا رومبليساج. ثم تلاحظوا بان باقي عندي هاد السطر اللي هنايا. لوغ فين غادي نمشي للكونتور تا هو غادي ندير ليه سون كولور. دوك تيبقى دابا غير باش نحركو باش نحطو في المكان المناسب. بون كيبان ليا بانه سي بون بور لانستون. غادي يخصني واحد un petit cercle ici pour le faire pour le tracer. دائما في لي فورم دائما نفس سميتو. انا غادي نرسمو هنا وعاد نحولو. غادي نرسمو غادي نضغط على شيفت ونرسمو وندير ليه لا كولور نوار. ثم بالنسبه لو كونتور غادي نحيد ليه لا كونتور دائما. ثم غادي نصغرو شويه. غنضغط على شيفت وغادي نصغرو حتى كيبان ليا لا طاي اللي خصها تكون. نكبر شويه في لو زوم باش يبان. دونك غادي نحركو ونديرو في المكان المناسب. نشوف اسكو سي بون. هنا غادي نزيد مثلا ندير 300. هذا كيبان مزيان. هنا غادي ندير 100 وندير اونطري. كيبان هو هذاك 50 10 pardon annuler 10 هنايا. فوالا دونك كيبان بانه هو هذاك. كيبقى ديك لا فالور اللي هنايا باش هاد لا فالور يعني نديرها عاوتاني هنا في نفس باش تكون عندي نفس الطريقه بحال هاد لا فالور. ممكن لكم ديفو اوتر شوز. انا غير باش نقول لكم vous pouvez faire beaucoup de choses avec ça. دونك يمكن نخدم بهاد الريكتانغل ولا نخدم بلا زون دو تكست. نجي نرسم واحد لا زون دو تكست هكذا. ثم جو كليك هنايا ونفس الشيء بحال كيما درنا بالنسبه لهاد ليتيكيت وندير ايغال ونضغط ونكليكي على هاد السيلول وندير اونطري. شفتوا دابا راه جاب لينا المساله. Alors pour centrer la valeur في la zone de texte, je centre comme ça. Alors vous pouvez mettre en forme votre valeur. يمكن تكتبوها بأي لون بغيتو. أي لون بغيتو. En gras et vous pouvez augmenter la valeur comme ça. Voilà. Et puis donc هاد لا كولور عاوتاني يمكن لكم تغيروا فيها لا كولور دو رومبليساج. جو سي با يمكن تكون نقدر مثلا ندير هاد لا كولور هادي ولا هادي ولا المهم تكون une couleur qui va donner une présentation agréable. alors نقدر ندير هادي مثلا او هادي etc. alors نختار مثلا هادي وندير لا كولور ديال لو تكست تولي لا كولور بيضاء باش تبان مزيان. voilà comme ça. voilà donc une dernière chose بالنسبه لهاد لا كولور ديال هاد البورسونتاج ولا هاد لا فالور. alors ممكن ندير لها une couleur حتى هي بحال مثلا
sans couleur, en gras, et même je peux augmenter la taille de là. Voilà. Alors, il reste maintenant un bouton ici qui permet de modifier la valeur. يعني باش نشوف الهدف فقط باش نشوف ولكن في لي طابلو دبور ما كتقدرش علاش لان هاد لي دوني خصهم يجيو من لي طابلو افيكتيف يعني لي طابلو اللي تيتداروا يعني من لي زانفورماسيون كيجيو من لونتربريز و سا ديبون دونك ديال لي زانفورماسيون اللي كي ça dépend de la mise à jour de ces informations. Après une mise à jour, هنا راه كتحرك هاد لي بوي. Donc à chaque fois مثلا au début de chaque mois ou début de par quinzaine par semaine كيتغيروا لي دوني وهنا دونك الانديكاتور كيتغير يعني ليغوي كتغير. انا الهدف ديالي هو باش نحرك هاد لا فالور ونشوف ليغوي واش كتحرك ولا ما كتحرك. alors comment faire؟ donc je vais cliquer هنايا وغادي نمشي لديفلوبور. alors هاد l'onglet développeur الا ما عندكمش غادي تمشيو للفيشيي ثم اوبسيون هنا personnaliser le ruban وغادي تجيو هنايا راه عندكم ديفلوبور. بون الا كان راه بحالي انا راه الي كوشي، الا ما كانش غتلقاو بحال هكذا فولو كوشي وغادي ديروا اوكي وغيبان لكم ديفلوبور. دونك في هاد لونغلي ديفلوبور غادي نمشي لانسيري وغادي نختار هاد لو بوطون اللي سميتو توبي كونترول دو فورمولير لان كاين واحد اخر اللي سميتو توبي كونترول اكتيف اكس ماشي هو. دونك هاد لو كونترول اللي سميتو توبي كونترول دو فورمولير. ثم غادي نجي هنا حدا هنايا غادي نرسم هاد le contrôleur بحال هكذا نحطو دابا. maintenant je vais le personnaliser. je clique de la droite وغادي ندير هنا format de contrôle. alors لاحظوا هنايا كاين une valeur minimale c'est 0. la valeur maximale غيتولي c'est évident شحال غيكون فيها غيكون فيها 400 وهنا لو شونجمون غادي ندير مثلا باغ 5 باش العمليه تكون سريعه لان الا درتي واحد راه غيمشي بواحد. دونك وهنا لا سيلول لي هي هذه اللي فيها 10 وغادي ندير اوكي سامبلومون. alors donc هنا lorsque vous cliquez sur le bouton voilà l'aiguille qui se déplace. voilà في نفس الوقت دونك نفس الوقت هاد لا فالور كتكون هنا كتكون هنا. donc vous pouvez ajouter du texte ici, vous pouvez ajouter ce que vous voulez hein. donc les indicateurs là c'est très agréable. vous pouvez les présenter comme ça avec Excel. l'aspect très attirant. donc dans votre tableau de bord vous pouvez utiliser plusieurs indicateurs على حساب les besoins ديالكم. donc je vous remercie. j'espère que c'est clair. et je vous remercie et à la prochaine vidéo Inch'Allah.